كيبيعوا الدورات، كيبيعوا لهم الدورات. الدورات اخويا كنعطيهم فابور، ما كنبيعوش حنا الدورات. انت اللي زرفتيني اخر دوره كانت معاك انت، وانت اللي خرجتي عليا باش درنا ديك الدوره، اما كنا ما نديروهاش، وكانت اول واخر دوره درنا. انت اخويا اللي كتدخل مع المغاربه، انت اخويا اللي دار لهم تما الاستشارة 500 درهم 300 درهم، وجالس كتحلب من المغاربه. بغيت تجيب لي مغربي واحد حول لي درهم، غنسد انا هاد الانستغرام ونسد كلشي ونمشي بحالي، نعطيك 10 المليون درهم شيك، نقول لك هاك تستاهلها لانك راجل. هذاك السم اللي فيك العيالات، وحق رب ما كنشوفهم مسامين، وحق الرب ما فيهم السم. حنا اخويا راه كنفعوا المجتمع، خدامين ليل ونهار، خالقين عدد ديال الوظائف، امه ديال الاسر خدامه معانا. فرعون وبرقل وداكشي درنا واحد ال big impact اللي انا كنت contre الفكرة، وما عمري كنسبها لراسي، وديما كنسب العمل لصحابو، ما كنشفرش العباد الله ديالهم ونسبوا لراسي. وحنا خدامين ومقاتلين، وكيجي واحد ولد البلاد تيبغي يبعثر لك كلشي. راه تبغي تخرمز الصوره، والصورة الحمد لله راه واضحه، والسلسله هادي تنزل. كان عنده واحد ال domaine بسميت عائلته، كان داير فيه site ديال البورنو. راك ما عارفش المجتمع وغالط في المجتمع، راه كاينين شي ناس راه لا حول لهم ولا قوه. دابا اليوم بزاف الشباب كيتواصلوا معايا تيقول لك خويا حتى انا بغيت ندير site تاع البورنو. شكون اللي روج للدراري واللي قادو سيتات تاع البورنو؟ تجي انت كتقول لهم لا راه داكشي بالبورنو، كاع دوك الفلوس اللي دار كاملة بالبورنو. يعني اشنو كدي؟ كتخلي الشباب كتدخلهم الفكره، تيمشيو تيحلوا مواقع البورنو، وانت هو السبب. ومن جهة حاقد، راه بنادم راه عارفك حاقد، ما عندكش باش تنكرها. واش كاين شي واحد ما حاقش كيهز التليفون يتصل بهادي وعندك ويتصل بهذا؟ كنسالك داكشي ديال 2013 و2014 وكنساو داكشي اللي فات، ولكن راك حاقد. هي كنحاول الحقد ديالك ندورو لشي جهة اخرى، تمشي تقابل شي شغل. اما اخويا من جهة تيدخل مع المغاربه، راه انا كندخل المغاربه، كاين فرق. انت اخويا اللي كتدخل مع المغاربه، انت اخويا اللي دار لهم تما الاستشارة ب2 ريال، دوزو عندي 500 درهم 300 درهم، وجالس كتحلب من المغاربه. اما انا نتحداك الصاد، نتحداك تجيب ليا واحد حول ليا درهم. تيبيعوا الدورات، انا كنبيع الدورات. اخر دوره كانت معاك انت، وانت اللي زرفتيني، وتمنيت كل ما لقاتناش كاع الايام وتهنينا. انت اللي زرفتيني وانت اللي خرجتي عليا باش درنا ديك الدوره، اما كنا ما نديروهاش، وكانت اول واخر دوره درنا. وديك الساعة جي من وراها كان داكشي 2013، جي من 2013 من وراها وانت بادي، ومن 2014، من 2014 تم جاي جيب لي مغربي واحد، مغربي واحد حول لي درهم. بغيت تجيب لي مغربي واحد حول لي درهم، غنسد انا هاد الانستغرام ونسد كلشي ونمشي بحالي. كيبيعوا الدورات، كيبيعوا لكم الدورات. الدورات اخويا كنعطيهم فابور، ما كنبيعوش حنا الدورات. تيبيعوا لكم، جيب لي مغربي واحد حول لي درهم، نعطيك 10 المليون درهم شيك، نقول لك هاك تستاهلها لانك راجل جبتيها، ما تلقاش. ولكن انت اجي اللي كاع عليك بزاف ديال المغاربة تيحولوا، جالس كتبيع ليا تما الاستشارة كذا كذا كذا، جالس كتاخذ فلوس عباد الله. اما انا كنعطي لعباد الله، نجيب لك بالادله، ملايين الدولارات كنحولوها سنويا للمغاربه. ما تقدرش، هادشي اللي بغيت نصنع منك. ممكن انت دير عشرات المرات ديال هادشي اللي كندير، ولكن ديتها في الخوا الخاوي، ديتها في الهضرة الخاويه، ديتها ضيعتي حياتك وباقي مقابل لي داك الحقد. واش فيك الحقد صاحبي؟ سير خرجوا في الخدمه، سير فيد به المجتمع. هادشي اللي كنديرو حنايا، ما كنبقاوش كنترادو. وما جيتش دابا تنقول لك انت وانت وانت، انا بغيتيني ندوز للمحكمه، واني دابا عطيتك حتى مناش تشدني. سير اخويا دير بيا دعوه ديال هذا نصاب كبير، قال لك اخويا راه كيحول للمغاربة ملايين، الشركات ديالهم كتحول للمغاربة ملايين الدولارات سنويا. سير دير دعوه، وديك الساعة نعرفوا شكون هو النصاب. حنا اخويا راه كنفعوا المجتمع، خدامين ليل ونهار، خالقين عدد ديال الوظائف، امه ديال الاسر خدامه معانا. فرعون وبرقل وداكشي درنا واحد ال big impact اللي انا كنت contre الفكره، وما عمري كنسبها لراسي. اليوم هذا تنقول زهير، وديما كنسب العمل لصحابو، ما كنشفرش العباد الله ديالهم ونسبوا لراسي ونجلس ندوي بها. انا كنفهم في حاجة وحده، ما كنفهمش في كل شيء، وما تيستشروش معايا الناس في كل شيء. بغيتي تدوي في ال e-commerce وال internet marketing، مرحبا نجاوب. شي حاجة اخرى كنجاوب لا خويا ما كنفهمش، ماشي كنبقى نجاوب هنا وهنا وهنا وكندوي في كل شيء وكنفهم في كل شيء، والمشكلة ما عندكش حتى شي معطيات. كون جلستي شوية ما تلقاش. قال لك قالوا بلي الدراري في الطالون ربحوا millions of dollars. اش الهضره؟ اش التخوار هذا؟ وحنا خدامين ومقاتلين، وكيجي واحد ولد البلاد تيبغي يبعثر لك كلشي. راه تبغي تخرمز الصوره، والصورة الحمد لله راه واضحه، والسلسله هادي تنزل. وديما كنشاركوا مع بنادم من الاخر، تجي من سابعا، لان كلشي كيتفضح مع الوقت. كما تنقول لك ملايين الدولارات، هذه راه كلمة ما ساهلاش. اللي انت شتي مليون ديال الدولار، وطاطا فينا هما هذوك اللي قال لهم مليون ديال الدولار، عندهم مليون ديال الدولار، لان انت باقي اصاحبي كتجفف في الارض، باقي كتجفف، باقي كتجفف الانترنت. انت خدام شاد الشفاف كتجفف الانترنت، هادشي اللي تدير. باغيك انا تطلع، باغيك تطلع للفوق، تحكم، تولي انت هو المدير، ولكن انت باقي شاد الشفاف جالس تما. يا تيديروا ملايين الدولارات. قلت لك قرا الكسول. علاش بقى فيك الحال ملي قلت لك كسول؟ علاش بقى فيك الحال؟ عرفتي علاش؟ حيت انت حاقد حاقد، وفيك اصاحبي واحد السم، وحق الرب ما شفتو في العيالات. قسما بالله هذاك السم اللي فيك العيالات، وحق الرب ما كنشوفهم مسامين، وحق الرب ما فيهم السم ديالك. لان اخويا راه ما عمري شفت شي مراة طرا بيني وبينها شي مشكل ومشات ما بغاتش تنساني. شنو درت ليك؟ تابعني في الحياه. الو حنان امجاد، عندك طاطا دواسه. هاد الهضرة الدواسه راه قلتيها ليها صاحبي، راه من 2013 دواسه طاطا. الو سهيل الشديني، الو، ما خليتيش من اتصلتي. دارت السنين وجات حنان امجاد، الله يعمرها دار ديك السيده، الله يعمرها دار. خويا السيمو رد بالك، واحد جوج ثلاثه، داز دابا عامين على هادشي. جيت غير نقول لك طا طا طا، وهذاك راه اصلا دار معايا واحد جوج ثلاثة كذا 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 كذا. سهيل الشاديني نفس القضيه، دازت السنين، داز شي 3 سنين ولا 4 سنين، قال لي خويا السيمو انا نقول لك واحد القضيه، هذاك السيد كان اتصل بيا قال لي واحد جوج ثلاثة طا طا طا، وراه كلشي الحمد لله. شي ملي كتكون معقول يقدر تخسر ليا السمعة اليوم، ولكن راه كلشي كيتعرف غدا كلشي. وانا راه ما جالسش هنا نهار ولا ليل، انا راه جالس هنا حتى نهار نموت، انا راه كاين لك هنا. ديما كنقول لك وكنعاود نقول لك، دير شي حاجة تستافد بها انت وفيد بها المجتمع، لان المجتمع محتاج الناس اللي قادرين يتحركوا، عندهم l'énergie. عندك l'énergie خاصها في الجهة الغلط، تنوض دير شي حاجة حتى انت تولي تحول. انا نحول ملايين الدولارات للمغاربة من على برا، تدخل بالعملة الصعبه، وحتى انت تدخل عشرات المرات داكشي اللي كندير. للاسف ما درتيش. اشنو درتي لهاد البلاد؟ والو. par rapport اشنو ممكن دير لهاد البلاد؟ بزاف. اشنو درتي؟ والو. ضايعين فيك من الاخر. وملي كنجي كندوي معاك بحال هكا شنو كدير؟ تنوض تجاوبني انايا حكا انا عندي جوج ولاد، هو ما عندوش الاولاد لانه ما قادرش يولد. يا ودي النقاش، يا ودي شوف المستوى النقاش فين كان. انا ما قادرش نولد، قول سميتي وقول هاد الجملة هادي ونتلاقاو في المحكمه. ما كتقول سميتي كتبقى، فهمتي؟ بغيت انا نفريو هاد الشيء من الاخر، وباغي نشوف فيك يا دير شي حاجة يا اجي نتلاقاو في المحكمة ونساليو حنا هاد النقاش هذا، نحطوه عند حد ونسالي. لا واحد كا عنده domain name، كان عنده اللي كانت عندي، كنت نقرا في ال sixième، شحال دازت العدد ديال السنين، كان عنده واحد ال domaine بسميت عائلته، كان داير فيه site ديال البورنو. هذاك واحد خونا بحالك كان تيقرا معنا في نفس ال lycée، ديما تيهاكي ليا ال domaine لان انا كنت حمار، وتيردو بحال هكاك. وشحال كيبقى هكاك؟ واش كاين شي واحد حل site ال porno سيمانه جوج وتيعاود يرجع؟ تنعاود نتقاتل معاه نردو، تيبقى شهر. هادو هما المدات. واش كاين شي واحد كيحل site تاع البورنو سيمانه وجوج ولا شهر؟ واش كاين شي واحد تيحل site تاع البورنو؟ اللي كيحلو وشحال الربح؟ راه انت هو اللي اديتي الفساد المجتمع، لانك تقول لهم هذا السيد كيربح من site ال porno. دابا اليوم بزاف الشباب كيتواصلوا معايا، تيقول لك خويا حتى انا بغيت ندير site تاع البورنو. شكون اللي روج للدراري واللي قادو site تاع البورنو؟ انت اخويا. انا نتهمك في هادي وسير للمحكمه، سير للمحكمه جري. انا تنقول لك انت اخي راغب هو اللي خليتي الشباب يديروا site ال porno، انت جري. راك ما عارفش المجتمع، راك ما عارفش المجتمع وغالط في المجتمع. المجتمع راه كاينين شي ناس راه لا حول لهم ولا قوه، وانت كتجي كتقول لهم هذا السيد هذا اللي مصوفي وبخير وكذا واللي تيبان لكم ال top راه هي بسيطات البورنو. فين هو هاد ال site ال porno؟ شحال دخلنا من هاد ال site ال porno اخي؟ كاين site تاع البورنو حل السيمانه، شحال تدخل في هاد السيمانة هادي؟ اللي هكا واحد بحالك بنفس العقلية ديال اجي نسوه السمعة ديال هاد خونا هذا في ال lycée، راه دارت لي بزاف المشاكل في ال lycée. واش كاين شي واحد عباد الله تيقرا في ال lycée؟ ترجع ليا للتاريخ، كيقرا في ال lycée، واش كاين شي واحد كيقرا في ال lycée وحال حال site تاع البورنو بسميتو وتيدخل ال lycée؟ وراه تضحكوا عليا التلاميذ اصاحبي، راه هادشي لان داك خونا بغى يشوه ليا سمعتي بحالك تماما. واش كاين شي واحد داخل زعما هذا فخر هذا؟ تجي انت كتقول لهم لا راه داك الشيء بالبورنو، كاع دوك الفلوس اللي دار كاملة بالبورنو. يعني اشنو كدي؟ كتخلي الشباب، كتدخل لهم الفكره، تيمشيو تيحلوا مواقع البورنو، وانت هو السبب.